بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في بيتي المتواضع عالم طيور 24. شكرا لكل المتتبعين والمتتبعات، شكرا للضيوف الجدد اللي جاوا للقناة ديالنا وعجبهم المحتوى ديالنا، انا كنرحب بهم. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو غنتقاسم معكم الاجواء الربيعيه، خصوصا في اول ايام العطله الربيعيه. كما كتشوفوا تبارك الله وسبحان الله والحمد لله على نعمه. بعد هذه الامطار الارض راه لابسه واحد الثوب اخضر مزركش بشتى الالوان، الاصفر، البرتقالي، الاحمر، الارجواني، البنفسجي، جميع الالوان. الحمد لله على نعمه هي التي لا تحصى ولا تعد. نحاول نذكر الناس اللي كتشوف القناه ديالنا اول مره ما فيها باس يشتركوا في القناه ويفعلوا الجرس ان شاء الله باش يوصلهم كل جديد ان شاء الله، وما ينسوناش من التعليقات الايجابيه ديالهم اللي كتخلينا نزيدوا لقدام ونبحثوا ونقلبوا ونشاركوا معكم جميع اللحظات الربيعيه ان شاء الله. كما كتشوفوا هادشي راه بمنطقه اليوسفيه، اي منطقه القنتور احمر، وكذلك بعض المناظر من منطقه دكاله. تبارك الله، كاين القحوان، كاين الجمره، كاين باللعمان، كاين جميع انواع النباتات اللي جات مع هذا الشتاء. تبارك الله استعان بالله، الله يكمل بخير. الفلاحه ناشطين الحمد لله، ولات عندهم انهم مشغولين، ولات اعمال فلاحيه اللي كتنسجم ولا كتواتى مع الفلاحات البوريه اللي مع هذا الشتاء. الله يكمل بخير. المهم نخليكم مع الصور ونعاود نرجع لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم.
هذه هي الاجواء الربيعيه كتشوفوا معنا تبارك الله. الزرع ولا القمح ولا فرينه كل شيء بدا كيسبل الحمد لله. الله يكمل بخير ان شاء الله. باقا شي راويه ديال الشتا ان شاء الله باش يتمر هذاك الشيء. المهم ان شاء الله الناس اللي كيعرفوني وداك الشيء، راه الا ما تفاعلتش معاكم ولا شي حاجه سمحوا لي، لحقيتاش راه هاد الايام في العروبيه والرزق قليل. وتحيه من هذا المنبر للمراه البدويه القرويه، انت كتجني ولا كتمرش في جلبانه، لان هذا هو الموسم ديال الجلبانه تبارك الله. الله يكمل لهم عليهم بخير. المهم الناعوره دايره، اللي عنده البلاد راه كيبيع، واللي ما عندوش راه كيجي يخدم مع الناس الاخرين. المهم كل شيء واكل شارب، الله يكمل عليهم بخير ان شاء الله. وتحيه للمراه البدويه المغربيه الحره اللي راه ما تبخلش ولا ما كتعكس ان صح التعبير عن العمل ولا شي حاجه. تحيه لهم من هذا المنبر، كتخدم في الخلا وكتخدم في الدار، وهذا الشيء راه من دكاله بلاد الخيرات. هنايا شوفوا معايا هاد النبته اللي عرفتوها، راه هي كريم بوش، ولا كما كيقولوا ليه باللونجلي جرين بوش، يعني الجيب الاخضر ولا شي حاجه تبارك الله. راه شحال هادي ما شفناه، ها هما كما كتشوفوا معنا. المهم ما بقى لي الا نودعكم خوتي خواتاتي في امل اللقاء بكم فيديو مقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم، وخرجه جديده في هذه العطله ان شاء الله. رحنا مخرجين الوليدات وغنشاركوا معكم اقوى اللحظات ولا احسن اللحظات اللي كاينه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنشكركم جزيل الشكر على التعليقات الايجابيه ديالكم اللي كتخليني انني نكمل في هذا المحتوى اللي كما كتقولوا راه كيعجبكم. والناس اللي كديرها طليله وتمشي ما فيها باس يخلوا لنا الاعجاب ويخلوا لنا شي تعليق زوين بحالهم، سميتو الاشتراك في القناه، يوركوا على الفريزه الحمراء باش يولي يوصلهم الفريز حتى لباب الدار. شكرا لحسن المتابعه والى اللقاء.